السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيناكم بحلقة جديدة. من سويت ذيك الحلقة كانت التنين ما طالع لي. نبدي. طبعا التنين طلع لي وراح اهجم ب7 تنانين. نشوفهم جاهزين يا شباب، جاهزين كلهم جاهزين. سحر، ايش قد سحر؟ ليش واحد؟ يلا عاد حلو. نهجم بالقرية الأولى يا شباب. نشوفها هذه ما اقدر له نهائيا، لأن التنانين شوفهم هيك يعني مو زينين. حلو، هذا عنده مواد ما عنده شو. يلا نهجم. بل تو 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 تو، ذبيت السحر كله. نذب تنانين، سويها معركة. تنانين ذبيتهم بس خاف أخسر. بس التنانين راحوا، راح يفلشون. هسه خلينا نشوف شي يفلشون. مسوي هواي بس يلا يلا على السباع. يلا شباب هجمنا. طبعا سويت تنانين، كان ما طالعوا لي التنانين. التنانين كانوا ما طالعوا. هسه هم زين ما ضرب مدفع شو اسمه ولا شو اسمه، بس يلا البيت عافية شباب. طبعا اني حصلت نجمة، شو اسمه، نجمتين حلو، بس انا احرقهم. راح اسوي كله تنانين، لان اشوف تنانين يعني هواي. طبعا مسحته مسح. حلوة الهجمة، حلوة. بس لو هاجم على ذاك احسن والله. حلو، بس بلشت فلش. ودى الاكسير، وداه شال. هسه كل شي ما عنده. حصلنا النجمة الثالثة يا شباب. فزنا ب7 تنانين و2 سحر. الله حلو والله. اني راح كل ساعة يوميا افوز ان شاء الله. نشوفه شنو. شوف الذهب، هو 23. الملك ما منزله، اذا نزلت الملك اسوي حلقة ثانية. هسه نجمع ذهب اكسير. لا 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 لا، شوية رتبت القرية يعني. شوف الذهب حلو هواي، يعني مهاجمين علي. يلا شنو لعب. شوف هاي وحدة، هذا هاجم علي، هذا كله هاجمين علي. شوف هذا ماكو، لازم بعد ما تقدر تنعاد. هاي منه كله حلو، كله هواي هاجمين علي. منه نشوف هذا، شوفوا هاجم علي 15، عمنا 35، 30 سحر، سحرين مو سحرين. فلشها شنو سواها؟ هجم علي، هو راح يخسر والله، راح يخسر يخسر. يلا شوف طق القنابل عليهم، طيارتهم مشتهم التيسر راح يموتون. هاي اظن المدافع هو راح يخسر. نسرعها، سرعها شوية. بس لا هسه ذب العماليق وراح يخسر بأول هجمة. شوف ديسك مشيتهم هلي، ديسك ديسك سراتس، هو راح يخسر. بس مات العملاق، هو خسر. بس لا. انا ما 9، انا عديتها. شباب، طبعا الحلقة ما راح اسويها طويلة، يعني هسه انا بالليل قاعد اسوي مقطع جديد. مثل ما تشوفون راح اهجم بهاي الاولى، يعني بهاي القرية الثانية. باوعوا هالقرية الثانية، اكتبولي بالتعليقات ايش قد يعني واحد طالع للدنيا بيته، ايش قد. اكتبولي 5. اني طبعا level، ما قلت لكم level ايش قد، 7، level 7. هجمت عليه، والله خوش. والله هذا عافية العماليق، بس هجمت بلكت الله يفجوني. بس نروح على التيسلا، حلو يروحون على التيسلا. هسه هذا المدفع ما يضرب، روح على التيسلا، على التيسلا، على التيسلا. حلو، عماليق، عماليق هواي. بعد دقيقتين يخلص الوقت، بس هم ما يتأخرون. يا علي، طير لك عملاق واحد هيك طار. حصلت نجم. شنو مرة العملاق هذا؟ برج الساعة ما مسوي، لا هذا مخزن جواهر. خلص ابكي. شوف الصفين دشوا قرية الثانية. شوف هذول عملاقين وين راحوا؟ بعد دقيقة واحدة يخلص الوقت. هما ما راحوا على البيت. يلا نجمة، هذا فاهي. يلا ضربوا ضربوا. انت روح، انتم اثنينكم روحوا على البيت، وانت فلش فلش فلش، خليه يخلص الوقت. يلا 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 يلا. هلا نجمتين، حلو نجمتين. شوف هسه البيت فلشته. شنو خلص الدقايق؟ وي 3 نجمات وفزت يا شباب ب6 عماليق. الارتانية طبعا صار ضعيف، مو كل راح توصل. يلا كل راح تفصل. يلا طبعا الارتانية ضعيف. يلا ايش بس التلفون؟ عشان الاشارة وقفت. شباب العفو. يلا خل اخرج. طبعا راح اعيدها من جديد. طبعا احنا هسه شكلت اللعبة ما شو اسمه، بس خل تبدي. الله نطينا هذه الثانية، الإشارة ضعيفة، اخوتي كلهم فاتحين. يلا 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 ما يهجمون علي. محمل طبعا العفو راح شو اسمه ايه شنو شو مقبط الذهب، قبط الذهب حلو. هسه هاي شنو البيت يترقى عشان بس اريد هذا يصير الذهب كلش قبط، كله قبط. واو حلو ذهب قبط. بس اذا رقيته ينقذ الذهب، لان هسه هذا مخزن الذهب صغير. ماكو طبعا لا تنير ضعيف. وصلنا لنهاية الحلقة شباب. اذا عجبتكم الحلقة سووا like واشتراك بالقناة، يشترك. bye bye شباب، bye.